نشوف السؤال ده مع بعضينا. 27-year-old woman who suffers from rheumatic mitral stenosis develops atrial fibrillation. يعني واحدة عندها mitral stenosis وجالها AF. She is placed on warfarin therapy. What is the most appropriate target international normalized ratio INR range؟ ال INR ده اللي هو ال Target International Normalized Ratio ده calculation بيتحسب based على البروثرومبين تايم، وبنبقى عندنا لنا حدود في استخدام الانتي كواجلانس ما تزيدش عن يعني ليميتس معينه. فبيسال ايه هي الليميتس التارجت بتاعك، انه ما تزيدش عن كده، لا اما يحصل ايه بليدنج ويحصل مشاكل كبيره في ممكن في اي تيشو بقى في البودي. فهو يوجوالي مع الورفرين النورما او يعني الابروبريت تارجت انترناشونال نورماليزد ريشيو او انترناشونال نورماليزد ريشيو تكون ما بين 2 و3، اللي هو الاجابه ده هي سي 2 ل 3. وهنا كلمتين بنقولهم in most situations الانترناشونال نورماليزد ريشيو تارجت بيبقى حوالي 2.5، ما بين 2 و3 زي ما ايه قال السؤال. التارجت رينج ده appropriate اللي هو 2 ل 3 ده لبروفيلاكسيس اور تريتمنت اوف فينا ثرومبومبوليزم ريدكشن، وبرضه للريسك اوف سيستميك امبوليزم للناس اللي عندها اتريال فايبريليشن او فالفولار هارت ديزيز. سو ان جنرال المتفق عليه اللي هو الاي ان ار انترناشونال نورماليزد ريشيو اللي قلنا بيزد على الكالكوليشن معانا من البروثرومبين تايم، يبقى في حدود الرينج ايه 2 ل 3. نشوف نسال المعمل ونتابع مع العيان ايه الانترناشونال نورماليزد ريشيو اخبارها ايه، وقياسها ما تزيدش ابدا ايه عن 3، حدود 2 2 ونص ماكسيمم ايه 3، عشان ما يحصلش بليدنج مع ايه الانتي كواجلانس. هنا عندي سؤال بيقول primary amenorrhea with serum levels of FSH 57. ده كان بي يعني ده هو هنا elevated جدا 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 جدا، نورمال 10 ل 12 حاجه كده، فاضعاف اضعاف اضعاف النورمال. فايه اللي يعلي الاف اس اتش كده؟ احنا عشان نفهمها دي نتخيل لحظه. هو الاف اس اتش بيطلع من البيتيوتري ويستيميوليت الاوفريز انها تطلع الاستروجين بالنسبه للفيميلز. الحقيقه لو الاوفري ده مضروب خالص ما بقاش فيه نيجاتيف فيدباك انهيبيشن على البيتيوتري ويعلى قوي الاف اس اتش اللي هو نورمالي ايه من 1.5 ل 12، يعني هو حاطط حاجه و50 اضعاف اضعاف. ده يحصل لو الاوفري ده فشل تماما ما بقاش فيه نيجاتيف فيدباك. هو ايه اللي بيقلل الاف اس اتش ويظبطه في الليفل ده؟ ان الاوفري بيطلع استروجين وبالنيجاتيف فيدباك انهيبيشن يقول للبيتيوتري كفايه ايه افراز اف اس اتش. لو الاوفري ده فيلد خالص ديسجينيسيس ما هنا في اللحظه ما فيش نيجاتيف فيدباك على البيتيوتري بتطلع بكميات عاليه جدا، وطالما في اوفيريان ديسجينيسيس هيبقى في امينوريا. فالكيس الحقيقه اللي هي كانت حاله امينوريا والاف اس اتش عالي جدا، شايفين ده الماكسيمم كان في حدود 12 هنا 57، فدي غالبا حاله الاوفري نفسه تماما كانه ايه مش موجود ديسجينيسيس خالص، فالاف اس اتش عالي في السماء زي ايه ما شفنا ovarian dysgenesis. شايلد عنده يعني معلش صيغه السؤال معذره انا مش انا اللي عاملها، بتدخل على طول كده ايه تشايلد مش عارف كام دي، يعني غريبه الدخله دي شويه، لكن هو عاوز يقول في تشايلد كان عنده 2.5 سنين في حاله في يعني داخل في الاي ار او كده، وبيرسبوند his mom questions just with some vocal sounds يعني words. طالما قال vocal sounds مش مجرد ايه همهمات sounds، لا vocal يعني words بسيطه. What score will you give for that according to الجلاسكو كوما ايه scale؟ تبع للجلاسكو كوما سكيل اللي الطفل او الشخص اللي بيرسبوند للفيربال ريسبونس اهو بوردز بياخد كام اهي 3، ده يتحفظ دي ما فيهاش يعني اراء. فهنا هو تبع للجلاسكو كوما سكيل اللي الطفل بيرد على بوردز في حاله ايمرجي ده ياخد ايه 3 نقاط على الجلاسكو كوما ايه سكيل. السؤال ده بيقول which of the following can be worn on hands during patient care؟ هو الحقيقة هو يعني اختار إجابة يعني شوية فيها فعلا ديبيت وكلام دلوقتي، لكن هو دي الإجابة اللي اختارها على إن يعني لسه الديبيت مش واخد المومنتم اللي يمكن الكافي إنه يقنع الكل، ولكن ال
هو مختار رينج on with a plain band اللي هي ممكن تستخدم اثناء البيشنت كير. في كلام جديد بيقول ان الرينج with plain band دي ممكن تساهم في نقل انفكشنز. فالحقيقه انتوا عارفين في حتت كده في الطب ممكن بتتغير من ستاتس الحته من هوسبيتال للتانيه، فنتقبل الاجابه دي ان هو بيقول ايه اللي ممكن من دول يتلبس، فهو مختار رينج ويز بلين باند انها اوكي. فيعني ولو ان في ريسيرشز بتقول ان هي ممكن بعض انواع الرينجز تنقل انفكشنز. عندي هنا 42-year-old married woman comes للphysician because of vaginal discharge. عندها vaginal discharge with no dysuria, no dyspareunia, no pruritus, no burning. She often wash between sexual intercourse. Pelvic examination shows thin and off-white vaginal discharge. ال pH بتاعه كان حوالي around 5.1 يعني. Wet mount exam shows a quarter of her vaginal epithelial cells are covered with small coccobacilli. once قال الوصف ده دي تيبيكال حاله حاجه اسمها الفاجينوزس. الفاجينوزس دي اللي هي البكتيريا الفاجينوزس دي بتبقى زي سوبر انفكشن، يعني ما هياش يعني نتيجه الفلورا لما بتقل يحصل بعض الانفكشن البكتيريا تتكاثر كوكوباسيلاي وتعمل حاجه اسمها بكتيريال فاجينوزس. بتبقى الاودر بتاعتها فيشي اودر وجراي وايت او يلوش ديسشارج. هو كان وصفه وايت. البي اتش اراوند 5 بالملي. علاجها الرئيسي البكتيريا الفاجينوزس دي المترونيدازول. وادي شكلها بيبقى كوكوباسيلاي ازاي، وده السكريشنز الافرازات بتاعتها. فانا هنا لو انا هختار العلاج هو بيتكلم على الموست ابروبريت نيكست ستيب، وحاطط ازيثرومايسين، مترونيدازول، كيتوكونازول. طبعا دي بكتيريا سوبر انفكشن حاصل اللي هو بالبكتيريا الفاجينوزس دي اللي قلنا فيشي اودر، وايت ديسشارج، بي اتش 5 وكوكوباسيلاي. ده وصف يعني دقيق قوي لحالات البكتيريا الفاجينوزس اللي علاجها اساسا بيبقى مترونيدازول او الفلاجيل هو البيست تريتمنت لحالات البكتيريا فاجينوزس. ونلتقي مع الاسئله القادمه باذن الله.